ياتي اليمنى عبر اللعيب محمد عبد الشافي، يرفع كرة خطيرة. جول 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 جول. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام عليك يا يوسف أوباما على الرأسية. الزمالك يسجل الهدف الأول عبر يوسف أوباما بالراس، حطاله في المرمى، حطاله في الجول في مرمى الترجي. شوف العربة، شوف التمريرة من محمد عبد الشافي والرأسية يوسف أوباما. يا رب يا متعة نادي، يا الله يا الله يا الله. هذيك ضربة جزاء لنادي الترجي، يلعب بالغيط. جول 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 جول. والتعديل ياتي بالغيط، بالغيط ياتي بالغيط، وهو الغيط نادي الترجي. والتسجيل من نقطة ركلة الجزاء. هذه الهدف التعديل. الترجي يعود من جديد، الترجي يعود من جديد يا سادة يا كرام. متعة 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 في سوبر افريقيا بين الزمالك والترجي. هدف بالغيط حطاله في الجهة اليسرى. جول يا سادة، جول. هدف بن شرقي العربة، بن شرقي ماذا سيفعل؟ جول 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 جول. ماذا فعلت فيهم يا بن شرقي؟ ماذا فعلت فيهم يا بن شرقي؟ وأي مراوغة وأي انسلال وأي تسديد وأي هدف. جول لنادي الزمالك يتقدم للمرة الثانية في المباراة عبر بن شرقي المغربي الدولي. هذا الفنان، هذا المايسترو، هذا المبدع، هذا المبدع يا سادة يا كرام. هذا بن شرقي. با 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 با. يا رب يا بن شرقي، شوف شوف كيف حطها له بين رجليه. هذه قنطرة الصغيرة يا سادة، هذه قنطرة الصغيرة يا سادة. قول يا بن شرقي، بن شرقي. هذه خطيرة، هذه خطيرة، هذه بن شرقي. هذا الثالث، هذا الثاني، هذا الثاني لبن شرقي والثالث للزمالك يا بن شرقي. خرج لهم من الجنب بن شرقي، خرج لهم من الجنب بن شرقي. بن شرقي يا فنان يا ماسترو يا مبدع، حطها في المرمى، حطها بلمسة، حطها ببلانشا، حطها بتقنية فنية في مرمى الترجية. يا متعة يا مغربية يا مصرية بلمسة مغربية. با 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 با. شيء كبير يا عمري، شيء كبير يا ترجي. هذا بن شرقي، هذا السفاح ما يسمح إلا بتسجيل الأهداف.